خوت، واحد، جوج، ثلاثة. السلام الخوت، نتمنى تكونوا بخير. معاكم ياسين كرومي، vlog جديد. هاد ال vlog يكون مغاير. جوج فيديوهات الاخرين حطيتهم كندوي غير في الدار، شرحت لكم شنو وقع ليا مؤخرا، وبزاف les commentaires كانوا زوينين بزاف، تقدر نجاوب عليهم. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. اليوم ان شاء الله عندنا جوج حوايج. اول حاجة نخرج من الروتين اللي كنت فيه، غادي نحاول ندير واحد الحصة اللي خفيفة في الغابه. وثاني حاجة اللي داير عليها الفيديو كامل هو نوريكم المستوى ديال الفورمة ديالي اللي كاينه حاليا، حيت بزاف منكم شافوني ضعافيت، انا وريتكم باللي راني ضعافيت ولكن ما شافوش le corps ديالي. نوريكم le corps ديالي باش ان شاء الله من اليوم نبداو transformation اللي مجموعين. وهذا ما كان الخوت. يلا دابا لبست حوايجي، نخرج برا ونتلاقاو. يلا وصلت دابا للغابه، نرجعوا لواحد الروتين ان شاء الله اللي يكون زوين من بعد ما كنحاول نخرج من داك الضغوطات اللي كنت فيها وبزاف الحوايج اللي دازو عليا 3 سنين. ولكن الدنيا ما كتوقفش هنا، ضروري كيجيو بزاف ديال الامتحانات من عند الله وخاصك تقبلهم كيف ما كانوا. كنحاول مرة نجري في البحر، مرة نجري في الغابه. دابا ما مستعدش نمشي la salle ولا نتريني في شي بلاصة اللي مزموطه ومزيره عليا. كنحاول نخرج للزنقه، نتمشى، نشم الهواء مزيان. ما ان شاء الله غادي نحاول نوريكم الفورمة ديالي كيفاش ولات، كيفاش كنت وكيفاش ولات l'état ديالها دابا، اللي بزاف منكم يكونوا دازوا من هاد الاشكالية بحال هكا، اللي كانت عنده فورمه ما بقاتش بالضغوطات ولا شي حاجة وقعت ليه، ولا ما بقاش عنده الوقت ولا ال dépression. راه ما كتبقاش ديما نتايا في داك l'état ديالك اللي غير كتريني، moral مزيان، كتاكل مزيان، كتنعس مزيان. راه كتجي شي وقيته ما كتقدرش تبقى تاكل، تقدرش تبقى تنعس، هادشي كامل كيأثر على الجسم ديالك. راه ياسين شحال اللي كان كيدير ال vlog هنا في الغابة راه ماشي هو دابا، ولكن اليوم بغيت نبارطاجي معكم l'état اللي وصل ليه الجسم ديالي باش تشوفوها، وان شاء الله ديك الساعة غادي نبداو transformation. من هذا الفيديو اللي غادي تشوفوه غنوريكم التصاور غيطلعوا لكم هنا كيفاش كنت، ونوريكم المستوى اللي وصل ليه دابا حاليا. ما بغيتش نخبي عليكم والو، بغيت نوريكم de A à Z. من النهار الاول بديت معاكم ما كانتش عندي الفورمة ودرناها الحمد لله. نوريكم هذا النهار اللي ديك الفورمة اللي درناها اللي ما بقاتش. وانسان هو اللي يكون متصالح مع نفسه، ما يبقاش غير يتخبى. هي الصراحة ما جاتني سهله، كيف كنرجع نشوف التصاور القدام، الفيديوهات ديال القدام ماشي هما دابا، كيبقى فيا الحال مرة مره. ولكن الحمد لله، كنقول هاد الكلمة ديما، الحمد لله على اي حاجة كتقدر طرا ليك. الا قلتي الحمد لله ربي راه كيسر لك الامور. الا بقيتي كتقول لا كيفاش كانت، ناري ما نرجعش هادي، حيت اي حاجة مكتبه من عند الله مرحبا بها. خوت، ريح دابا باش ندوي معكم وباش ناخذ راحتي. كيف قلت لكم، اليوم غادي تشوفوا المستوى اللي وصلت ليه و l'état اللي وصلت ليه. غادي تشوفوا واحد الفرق كبير، تقريبا اللي غنكون نقصت تقريبا من 10 كيلو حتى شي 15 كيلو. تخيلوا معايا، الميزان ما قدرتش نبقى نشوفه. كيكون حدايا شي ميزان في الدار ولا كنكون خارج، هذاك اللي كيتعبروا به بدرهم، كنقدرش نقرب ليه. اي كيكونوا مع اصدقاء ديالي هما كيتعبروا، كيقول ياسين جيت تعبر، ما كنقدرش نشوف. قبل ما كنت متصالح مع نفسي، ولكن دابا الحمد لله. انسان هو اللي يتصالح مع نفسه. الحياة راه ما فيهاش كل شيء ايجابي، الحياة راه ما كتكونش مفرشه بالورود. كتكون امور مزيانه كنقول الحمد لله، كتكون الامور ماشي مزيانه حتى هي كنقول الحمد لله. بزاف منكم يقولوا لي ياسين كيفاش نتايا كان عندك moralement في الاول مزيان، طلعتي الفورما، كنتي كتاكل، les vlogs، الوجبات، الوصفات. غنقول لكم الخوت، ملي كيكون الامور كتكون الانسان باقي صغير، ما كتكونش عنده واحد المسؤوليه، ما كيكونش الدماغ ديالو اللي خدام بزاف، راه كتقدر كتبقى مقابل غير la salle، الماكلة والنعاس. ما يمكنش الخوت الانسان يبقى بواحد النمط ديال العيش ديالو اللي stable، اللي مرتاح فيها. داك الانسان اللي كان مرتاح ما كاين حتى شي مشكل، راه تما فين كاين مشكل. ولا كان الانسان عنده بعض المشاكل، بعض التعثرات، بعض. بعض فهمتي، كيتقاتل مع الحياه، راه تما راه هو غادي مزيان. بالنسبة للمشروع، نعاود لكم شي حوايج اللي كانوا كيوقعوا ليا فيه. هو خوت، اقسم بالله كنت كنمشي مع 8 الصباح حتى ل10 الليل، اللي تقريبا من اثنين حتى نهار السبت. الحد كنت كنرتاح فيه شويه، واللي كان عقلي كيبقى خدام نهار كامل: واش نقدر نخلص الكرا؟ واش الناس غادي يتزادوا؟ واش الناس فرحانين؟ واش الناس ماشي فرحانين؟ واش la salle نقيه؟ واش ماشي نقيه؟ واش الكرا نقدر نخلصو؟ واش ما نقدرش نخلصو؟ واش ال coach اللي معايا نقدر نخلصو ولا لا؟ واحد الوقيته كنوليت كنفكر واش الماء، واش الضو، واش نخلصو. راه ما ساهلاش الخوت. الانسان راه ماشي تمشي ليه الصحة ديالو، راه تمشي ليه كانت شي حاجة اكثر من الصحة راه تمشي ليه. والحمد لله، الدماغ ما حدو كيخدم بزاف، ما حدو كياكل من le corps ديالو. واخا صحتي وبزاف د الحوايج مشاو ليا، ولكن ضميري اللي اهم حاجة هو مرتاح. ملي كنحط راسي على المخده، الحمد لله، كنتكا وانا مرتاح، حيت داكشي اللي كنت كندير فيه كنت كنبغيه، ودرت هذا المشروع عن حب وعن passion، على شي حاجة اللي كنت كنبغيها من الصغر ديالي وحققتها. واخا ما فشلاتش، ان شاء الله نعاود محاولة اخرى ومحاولة اخرى تتنجح. هذه هي الدنيا الخوت. انا نبقى نتحرك مرة مرة ندوي معكم. بغيت هذا ال vlog يكون spontané، وبغيت نرجع ثاني نعاود نولف، حيت تقريبا شي 3 سنين ما حطيتش vlog. دابا نحرك شويه، نتريني في ال barre fixe لقيتها، نحاول نجري، واخا نتوما كتشوفوا، ولكن الحمد لله. والله الخوت كنجري، السوفل ما كاينش. راه كنت كنجري شوية كنحبس، كنجري شوية وكنحبس، بحال عمرني ترينيت في حياتي. غادي نحاول نجري واحد شوية باش داك السوفل نردو، حيت راه vraiment كنجري شوية وكنسخف وكنرتاح، هادشي اللي عادي. المهم نجري واحد شوية لهاي ونرجع نجري ونرجع نضرب واحد traction ونعاود نضرب ال barre fixe. هادو هو le cercle اللي غادي ندور عليه. خويا، الفيديو صورته، اي واحد فيه العكز، اي واحد ما قادرش يتريني، بغيت ندوي معكم وانا سخفان باش توصلكم باش كنحس دابا. نوض تريني، نوض قصي، نوض كول، نعس مزيان. راه مشات لك صحتك، راه حتى واحد ما يعقل عليك. راه كنتفكر، كيبقى فيا الحال بعض المرات على ياسين كي كان وياسين كيفاش ولا. ما بغيتكمش تطيحوا في هاد الاغلاط. انا باش خديت هاد la décision راه وقت ووقت ووقت. مني مليت، نقولوا جاني واحد شوية الاكتئاب، راه كرهت la salle، كرهت الماكله، كرهت الناس، ما قادرش نخرج نتلاقى بالناس، غير ساد عليا. ما ديروش هاد الغلط. نوض تلاقى بالناس، نوض تجري، نوض سير للبحر، سير للغابه، عيش عيش لي الحياه. الخدمة ما كتساليش، المشاكل ما كيساليوش، الضغوطات النفسية ما كيساليوش. خلي شوية الطاقة ديالك باش تقدر تريني، تعيش مزيان، تخرج، تضحك، خلي وقت لنفسك. قلت لكم تصالحت مع نفسي، بغيت نوريكم حتى نتوما، حيت une fois نوريكم الفورمة ديالي غادي نزيد نرتاح اكثر. ما تبقاوش عاقلين على ديك ياسين اللي كانت عنده الفورمه، غتعقلوا على ياسين دابا اللي مشات ليه الفورمة وغادي يردها ان شاء الله. خوت، واحد، جوج، ثلاثه. خوت، انا راه غادي نوقف هكا، اوريكم دابا l'état ديالي ونحط تصاور هنا على كيفاش كنت. ها هو الشكل دابا هكا، الشكل دابا هكا، الشكل دابا هكا. انا عارفكم مولفين تشوفوا ياسين، نقدروا نحيدو حتى التريكو وتشوفوا اكثر. خوت، هذا هو الشكل ديالي دابا، ونحط لكم التصويره هنا علاش كيفاش كنت باش تشوفوا نتوما التغيير. الشكل ديالي هكا، ها هو الشكل ديالي هكا. المشكل ديالي هكا. هما الخوت، صالحت مع نفسي، وريتكم. تبقاوش تقول لي سير مشى هذيك الفورمه، ولكن عمرك وريتينا. دابا لبس حوايجي، ولكن هاد الفورمة بقاو عاقلين عليها. ان شاء الله راه غادي تبدل، وان شاء الله غادي نكون سباب ديال ال motivation ديال بزاف الدراري ديك الفورمة ديالهم كتمشي وكتصعب عليهم باش يردوها. في الدنيا حتى حاجة ما صعيبه، اهم حاجة هو ال moral يكون مرتاح. هاد الفورمة اللي شفتو دابا راه تقريبا من بعد 4 سنين وانا حابس، ما كنتش كنتريني. 4 سنين اللي عمرها كانت ليا في حياتي ياسين ما ترينيش. تقريبا la salle حدايا، ال matériel حدايا، وما قادرش نتريني. ما كناكلش مزيان، ما كنعش مزيان، وما كنترينيش. راه هاد l'état اللي وصلت ليها، راه كاين فرق كبير على كي كنت وكيفاش وليت دابا. نصيحة اللي نقول لكم، اقسم لك يمينا الخوت، اي حاجة كتعوض في الدنيا، ولكن صحتك حاول تهلا فيها. هذا هو الغلط اللي درت كبير بزاف، هو تهاونت على الصحة ديالي، تهاونت على الماكلة اللي كنت كناكل صحي، ما بقيتش كناكل صحي، تهاونت على النعاس اللي كنت كنعس بالوقت، ما بقيتش لا كنعس لا كناكل لا كنتريني. اي واحد مشات ليه الفورمة وبغى يردها يتبع معايا هاد الفيديوهات، راه غادي نبداو مجموعين. واي واحد اللي ناوي يلا يبدا la salle ويبدا musculation، بغا تكون عنده واحد فورمه اللي مزيانه، ثلاث الحوايج اللي نعطيك نصيحة مني: تهلا في النعاس ديالك، تهلا في الماكلة الصحيه، وتهلا في l'entraînement ديالك. خوت، يلا كملت واحد المشيه، واحد l'entraînement اللي خفيفه، بارطاجيت معكم الفورمة اللي ولات عندي، ونتمنى يكون هذا الفيديو خفيف عليكم. وبغيت نتسنى les commentaires بزاف منكم ديال la motivation. بغيت هذا الفيديو يكون بزاف ديال les commentaires فيه غير la motivation ان شاء الله. وان شاء الله غادي نبقاو خطوة بخطوة باش نقادو transformation، ويكون واحد التحدي اللي ان شاء الله نديروه في واحد الشهر، شهرين، 3 شهور. انا بغيت نحدد راسي بالوقت باش نخليها مطلوقه، باش انا نعاود نرجع على خاطري، نرجع بشوية بشويه، حيت ما بغيتش نفورسي. انا من الناس اللي كنت كنفورسي بزاف كنعيا في الاخر. بغيت نخليها غاده ويكون داك الشيء amicalement، نكون مرتاح وفرحان فيه. ونتمنى يكون عجبكم هذا ال vlog، ونتلاقاو في ال vlog الجاي ان شاء الله اللي كامل motivation.